والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. ما شاء الله ما شاء الله، حياكم الله، بارك الله فيكم، ما شاء الله ما شاء الله، جزاك الله. والآن أدعو وألتمس وأرجو من فضيلة الشيخ الحبيب الغالي الشيخ المقري الأستاذ الشيخ محمود حسين عاشور هو يتلو علينا من آيات كلام الله الباري، فليتفضل مشكورا ومأجورا. اقرأ يا مولانا ونحن نستمع منك، الله يتقبل منا ومنك ومن حسناته ومن أسفاره ومن تعبه. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. يا حبيب الله يكرمك، أنا أحبك بقلبي والله. أحبك الله يا دكتور، جزاك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يا رب. لله ملك السماوات
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. ما شاء الله. نعرہ تکبیر، عظمت قرآن پہ، حرمت رسول پہ. ما شاء الله تبارك الله في علمك. ما شاء الله. حبيبي يا دكتور الله يكرمك يا حبيبي ان شاء الله. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. اللهم زد فزد في علمك وعملك وصوتك. حياكم الله يا شيخ. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. نقرأ يا سيدي. बहुत प्यारा पढ़ रहे हैं सानू पता होवे ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਨਾਮ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਇਹ ਮੈਂ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਲੈਣੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ।
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. ما شاء الله تبارك الله. اللهم زد فزد في علمك وعملك وصوتك يا حبيبي. ما شاء الله بارك الله فيكم. बल्ले बल्ले माशाल्लाह वेरी जयद वेरी جيد ويقول جيد جيد ما شاء الله هذا شيخ انوار الحسن سيد ما شاء الله جزاك الله كذا كذا إنه علي حكيم. يا ابني هتعورني يا ابني. आप इधर हो जाए आप इधर हो जाओ बेटे इधर हो जाओ शाबाश طفل طفل वो मुंह में लगा बेटे वो जोर से लग गया وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا قبل شيخ متولي يا حبيبي حبيبي وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. ما شاء الله تبارك الله يا أخي الكريم يا حبيبي. ما شاء الله يا حبيبي حبيبي. ولكن جعلناه نورا ولكن جعلناه نورا وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما
بارك الله فيكم. بارك الله، حياكم. آمين حبيبي، جزاك الله. آمين. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. حياكم الله. اللهم زد فزد بعلمك وعملك وصوتك يا أخي الكريم. بارك الله فيكم. جزاك الله. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى
قد أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى عظمت قرآن पे माशाल्लाह तबारक अल्लाह हय्याकुमुल्लाह या खैर करीम إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها माशाल्लाह हय्याकुमुल्लाह बारक अल्लाह फीकुम माशाल्लाह जज़ाकल्लाह بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها
ونفس وما سواها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها صدق الله العظيم. ما شاء الله تبارك الله. اللهم زد فزد.